رسالة لجميع الجماعات والمغرب، المدن الصغرى الكبرى. مزيان تكون عندك واحد الجرده بحال هادي. هاد الجرده هادي جات في مدينة طنجه، سميتها فيلا هاريس، فيلا هاريس. جرده بحال هادي في المدينة ولا في شي جماعة هي مكان ديال الترفيه عن النفس، ديال ممارسة الرياضه، ممارسه رياضة المشي. الوليدات حتى هما يلقاو فين يلعبوا، فين يجريو. وهاد الجرده بحال هادي الا كانت قريبه للمدينة ولا قريبه لشي جماعة هي les poumons، هي الرئتين ديال ديك المنطقه، لان الشجر سبحان الله تيعطي الاكسجين، تياخذ ثاني اكسيد الكربون وتيعطي الاكسجين. الجماعات المحلية مزيان تستثمروا في مساحات خضراء بحال هذه. بزاف ديال المدن بصراحة تفتقد لهذه المساحات الخضراء. كانت هذه رسالة من الجرده ديال فيلا هاريس بمدينة طنجه. تبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.